Télécommande حتى هادشي كتبقى مقابل ليا انا التلفازه، حتى زعما كما شوية ما تحرك، ما تفضفض، ما تعيق، ما تفيق، ما والو. ها والو، دعاو لخوك وتا دعاو لخوك. انا ما بقيتش عنده الكتاب فين يهز. شتي كي داير ديك النهار يطحت عليه صندوق، شو كتفو كي ولا. تبقى هنايا برك تاكل ليا وتشرب ليا تيتي منينيو. امي، راه هو اللي ما كيمشي كيخليني بلا ماكله بالجوع. انا واش انا نبقى بالجوع؟ هو كيسلت عليا، كيمشي نص تاع باستيلا ما كيعطيش ليا. كيفاش نص باستيلا ما كيعطيش ليا؟ وكيخليني بالجوع. وانت راجل نتايا، ها اللي ديك النهاريه السيدة كيعاودوا ليا عطاتك 1000 ريال، رد ليها ثمن ديال 100 درهم وعطاها الخضرة كامله. ها انت راجل نتايا، ما تعرف ترد الصرف، ما تهز، ما تحزن، ما تحط، ما تستر، ما تقاد. علاش والدك انا؟ علاش والدك مكبراك؟ علاش قدي لي انا هك، قدي لي هكايا؟ غنقول واحد جوج كلمات، نوض تقعد عاون خوك. خوك راه ما بقات عنده الصحه، راه شتي كتفو كي داير، يلا كاوي. نوض تقعد عاون خوك وهزت معاه وستف معاه، هاودني منك. بغيتيني نعاونو؟ آه. قول لي عطيني نتخلص انا، مالو هو اللي يتخلص؟ ويلي، يعطيك تخلص، وراه كيعطيك تخلص نتايا. شو كتقلب، شو كي كدير العباد الله كطلب بهم الصرف بالزايد. واش انا نبقى ايمن؟ الله يرحم لك الوالدين، لا تزيدش تكمل عليا داكشي اللي باقي فيا. الله يرحم لك الوالدين. واش انا من واحد لواحد، من واحد لواحد؟ ها؟ امي، انا كيطلق فيها patron، انت مالو؟ شنو اللي مبوهل كيدير وما يعرف يرد الصرف وما يعرف يعبر وما يعرف والو. عارف حاجة وحده اللي عارف، الدريات كيرد لهم الصرف، ولكن اللي ما كتعطيه والو كيرد ليها الصرف. هذا راه مريض، هذا راه بغا يسطيني. هذا ها كنمشي كيتجمعوا عليه الجوقه ديال الدريات، هاكي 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 والعبارات. يلا دوي معاه، قال لك عطية تخلص. هذا راه بغا يدخلني القبيطه. هذا سير تمرك سير. الله يرضي عليك اوليدي الا ما عطية. الله يرضي عليك امونتي، ها على وجهي انايا، عطية يتخلص، وقف معاه ورد ليه البال وفهميه. راه واخا هكا كاينه، راه كيتبوهل علينا، راه عارف الصرف وعارف الفلوس، راه عارف منو كيفاش وعلاش وعلاش. واش غنقول لك الوالد، انا راه غنعطيه يتخلص وغنبقى حاضي مع السلعة وحاضي معاه هو. يلا كي غندير ليه؟ راه كيدير جبل تربح، راه ديال العصا. وانا مالي؟ ديما حاقريني وصافي، وانا ديما اي حاجة كانت ايمن الدريات وكنعرف نرد الصرف. او نتوما مالكم؟ انا ديما دورين عليا انا. انت دابا كتعرف تغوت، تغوت، تغوت. كتعرف تغوت. تغوت، تسكت دابا. وليتي تعرف اش غوت انا؟ وليتي كتجاوبني، ها وليتي كدير ها. وبين ليا، يلا بين ليا وهنا معاك. وصافي انا نوض. نوض يلا نوض. تقعد. نوض تقعد. خليك بالخلا. يلا سمع الصوت غيتخلص. شو كيولي راه يتفرج. شيطان هذا راه حتى واعر. لو كتاف كثر من كتاف. ترى الكروسه كيمشي كيجري بها مسخون. تتعرف ولدك، ربي يعطيني يا خويا هاد انا ال dessert اللي كاع. الله يرضي عليك اوليدي، الله يرضي عليك. لا مع وجهي انا. انا غنبقى انا حاضي معاك. يبقى حداك وليدي عليا في الزناقي نبدا نقلب هذه عليه. المصيبة. يلا نديرو لكم مختفون. انا غندير معاه مزيان وغنحضي وغتجي غتشوف. الله يرضي عليك صافي، اوليدي. كوني هانية، الله كوني يدير هانية. الحساب. كوني الله هانية. يعطيك كوني الصحة هانية. امي، لا حول ولا قوة الا بالله. يا ربي يا الحنين، يا ربي يا ربي. وليده. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ولدي. كي ميت كان. كيفاش كميت كتجيبيه ليا؟ واش انا ميت كان جيبيه ليا؟ لا جبتيه ليا وريه ليا، راه نطيبو لك. من الجوع الوليد. لو كان فيك الجوع اخويا، ولا ما يكونش فيك الجوع، راه انت اللي خاصك تجيب لي انا اللي ناكل. ترى صوتكم كيتسمع من راس الدرب. بقاش تقول لي صوتك كيتسمع ولا ما كيتسمع. ها ايوا الا كان صوتك كيتسمع راه كنهضروا على رزقنا وعلى شقانا، سمعتي ولا لا؟ صوتك كيتسمع، حنا كنشفروا. صافي، ما واش كنشفروا؟ صافي الله يرحمك. واش خالد ولا خدامين بالحلال برزقنا. صافي. ضاربين خالد. نقدر مع دريات. وهي ضاربين اربعة ديال اسكت. بحالك انت. كنسم فمك. ها انت اللي بارك مشوه هنايا بارك على خليك الجوانات راجل. وعلى الشطراب، كاع الجيران كيتشكاو منك. دخل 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 مشوه، دخل. دير الخير. دخل، الله يتبعك البلا، مشوهينك، ما كاينش اللي مشوه قدك انت نيت. اللي تقادوا لي الكتاب يبدا يعرضهم على والديه. الله يخليك بالخلا ان شاء الله اختلفني كاع هذا الصخرة نسيت. مازالني صابح oui عدي وقضيت، عطيت وما خديت، مازالني صابر، راه قلبي عامر، غادي نخوي نعيش من خوي هاني بالغدر. راني محتاج اليوم خاين ضايع فؤادي، خليني مهموم، ما كنشوف النوم، ما قادر نعيش عادي. وحنا non non، طيحو الارض معانا، فرزياتونا وطوس كتامة، والفين تخونو الثقة والأمانة. non non non، مازالني صابر، oui عدي وقضي، عطيت وما خديتش، مازالني صابر، قلبي عامر، غادي نخوي، نعيش من خوي. ما كاين ما يتكلم. امي امي. نعم وليدي. ما نعم. كاين ما يتكال، فينا راه قهرتنا ماكله الزنقة، راه جينا الجوع قاسم. كوكا فين هي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا ويلي ما تدخلش هنا. وما لا غيدخلوا عندنا الشفاره. يا ويلي على الكوكور، ما كانتش هنايا، حنا حاطاها بيديا. وفين غتمشي؟ كنت معنا ما عاد تجيو باش نحط لكم تغداو. معنا الجنود ما كايناش. ويلي. ناري امي. نعم. اجي جيت. ها ويلي. يلا دوي معايا. ها ويلي ها ويلي ها ويلي ها ويلي. مالك ها أمي؟ ويلي. نوض. تاع الكوكور تاع باش انا طيبة تاع بوحدكم. وكليتي حقي. حقكم. نوض يا مسخوط، نوض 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 نوض، خرج. تعطيني تيساع. اويلي عدي، اويلي ما كليت خد تاع كليتيهم. اويلي عدي، اويلي اويلي. ناري عليك. والدجاجه. وغسلها مسخوط. والدجاجه 360 كيلو خليتهم. صوتي عليها انا كتخليه عارفاه هو بحال الشيء. سد عليها، راه هو اللي خاص يسد عليه، راه هو اللي خاص يسد عليه. وسدي عليه البيت بقاش يدخل. واش نهار غياكلني؟ شوف على جيت ولا كيف الصنداله في الباب عرفوا كلاني كلاني كلاني. وراه كاع الطابله كلاها، عارفه كمل هنايا كاع اللي في الطابله كلاه. قلت الحرم من والله حتى وقتلوا اليوم. لا يا شي هنا غنعرا وليدي. انت مالك؟ تقول لي شنو هو كاين؟ ما كاين والو اصاحبي. ياك ما العافية علاش في الدار؟ ولا صاحبي. ياك ما الوالدة ما جاتش؟ ولا. ومالك؟ واكليت حقي يا صاحبي ودوروني يا صاحبي. ماشي حقك. اجي جي معايا. وصبحنا على الله. كيفاش راهي؟ يا حسن. سير بحال هاد، سير بحال هاد. اسمع الدار. وكوكوت كلا. كوكوت. راه انت حقك كلاه هاسي. صافي بيناتكم. سير. قتلوا. والله ما الله يعطيك والله. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. راه عارفين فيه، راك عارفين مسطي. يلا. فيه. الله يعطيك، الله يعطيك. زيد. الله يغفر من ديالك مستقيم. اويلي انت مالك؟ انت مالك؟ امي. اشنو امي؟ خليت الشوك مع المخازنيه. علاش مع الخزنيه مالك؟ شنو هو؟ بغاو يدوني الكروسه. ها ويلي انت خليتي خوك مع المخازنيه وجاب لي انا الميزانية. وراه قولبتهم ديت لهم ميزان. اويلي اويلي اويلي، بالك ميزانه ما باش لك خوكو، انت ما باش لك خوك يا ولد الحرام من فعله. ويلي ويلي ويلي. اخويا الزوق انت راه واخا تضربني وتعايرني راه ما ندوزكش. ما طلع شي راجل شي دابا جبتيني ولا؟ اخويا انت. الجوك جيت نادي ولا ما ناديش؟ ناضي لا ناضي. وهربتك الميزان يا وانت صاحبي. هربني انا قش من الميزان. باش تهربوا هرب هربان. الميزان ميزان هرب. صافي يلا يلا. وانت راه شنو درتي؟ صافي الوالدة. كروسه داونا راه بزز. الله يا عاد واش الكروسات بقاو لي عاد نتوما. شيكم طلع راجل. لي عاد نتوما. طلع راجل، هذا راه هز الميزان وهرب وخلاني. تحملت علي داخل عليا فين اخوك وجبت الميزان. يا شوف واش حالك عارف الميزان زيد قدامي زيد. صافي دابا يلا ما طرا والو. الله يا رب الله. اش غنديروا دابا؟ الحمد لله. عاود الحمد لله انا يا خويا. يلا شوف هذا السي خالد، هاني 1700. شوف هنا شحال 1000. قال لك الا بغيتي المكانة. رجعوا لك المكانة طريطات 1000 درهم في الشهر، عاد خلي داكشي اللي غن consommation. اذا ما كانش تتخلصي كلشي عند جيبك المكانة. راه بزز باش دخلت عند المدير بالطلب والرغيب، ما كيخليوش يدخل عند المدير. شكون ردوا ليا كروسي كون راه دابا انا بخير. كروستك زعما ما لقيتي لا حتى حل والو. والو ما بغاوش يردوها. والو داك القايد ما كيتفاهم. خلوني نطلع عند القايد. اش كتقولي لي؟ يبقى أنا يقلب عارفة. فيك، يبقى يدور فيك. انا عارفه. لا لا، ما تمشيش عندك. خالد ما عرفتي الفرج يجي على الله وعلى يديا، ما عرفتي شنو كاين. لا لا، ما تمشيش عندك صافي. دخلوه الكروسه، دخلوها هي السلعة ديالها، دخلوها صافي. وتا هما ما بالك بنتينو مع نتايا. ما عرفت شكون اللي حاط عليا تما، ما فهمتش والو. كنت بخير هذيك البلاصة. يلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كتشد من هوك كتشدك من هوك، كتلقى من هوك كتشدك من هوك. ها علاش كنت كنهضر؟ ها علاش كنت كنقول لك؟ كنقول لكم نوضوا عاونوا خوكم، نوضوا عاونوا الوقت، نوضوا عاونوا الزمان، نوضوا عاونوا خليونا نحيدوا من هنا، يسهل علينا حتى حنا الله، ونوض حنا بسكنتنا، حنا بأننا. ها علاش كنهضر لك؟ ها حيش. وراه كنعاونوهم. اش كتعاون؟ اش كتعاون؟ كتعاون بالسليطه والمريض وكتعاون بالمشاكل. اش كتعاون؟ الله يهديك يا ايمن، الله يهديك يا ايمن، لا انت ولا الاخر. ها زعما الله يهديكم، الله الاخر اللي يهديكم. خاصو يعاونوهم. اش غنقولوا علينا موالين الدرب دابا؟ شوف شوف اللي عنده، اللي ما عنده قليل عنده كثير، فهمت ولا لا؟ انا ما عنده ما يقولوا عليا موالين الدرب، الحمد لله. ما نصطبر ما كندوش على الناس. شي حد كيدخل ليا القفه، شي حد كيخلص ليا مع الضوء، هذا يجي يقول لي اللي بغى يقول يمشي يقول لراسو، يقلب راسو شكون هذا يجي يقول فيا انا بعدا كاينه. الحمد لله راسي هزاه فوق. حنا غنديرو حل هادشي كامل. شرموني تكون معايا راجل. نعم. ياك تبان. فاش شنو غدير؟ جيب لي دوك الدبلومات ديالي لقاهم موجودين. انا غنعرف اش غندير. صافي. يلا. يعني حضر عقلك، لا بغيتي دير شي حاجة تعرف كيفاش فين تحط رجليك. لا لا كون هاني. انا نقول لك واش الاخر معك فينا هو خليه الاخر غيدير عقلو بزاف. هذاك كيجي كيلقاها موجودة كاع ما كيتسوق ما والو. ها عرف هادشي تقطع. ويلي نوض نوض خالد وليدي، نوض نوض. هذاك ما عاقلش على راسو، عاش والله يقلق إلا. على الموت. طب نوض. نوض خالد. الله يدير تاويل تاع الخير وصافي، هادشي اللي غنقول لك. نوض نحيد انا جلابيتي. اش غندير؟ ما عندي ما ندير، ديال الله سبحانه وتعالى، الله ياخذ الحق، الله اللي غادي ياخذ الحق. هادشي اللي غنقول. امتى غادي تجي للدار؟ نبقاو ندورو بحال هكا في الزناقي كل نهار بحال هكا، كل نهار الدار تيديروا ليا حاله تيصبنوني امتى غادي يجي امتى غادي يجي، وانا كل مرة تنختار عليهم سبه. انا نديرو كاع جيت لداركم، واش الكروسه غتعيشني انا وياك؟ واش داركم غيبغيو؟ غتقول لهم واحد عنده كروسه حاطه في الزنقة، جاو كل مرة كيجيو كيديوها ليه. على الاقل ديك الساعة غادي تجي، يعني غادي تهضر معاهم، ما غاديش يبقاو كل مرة يصدعوني. تنبقى نجي ندوي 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 جيبي خاوي، كي غادي تندوي حتى انا غنتفرقع، ما كتحسيش بيا انت كاع. شوف هاد الحالة اللي كان في الشانطي يوميا مضارب في الشانطي، واش ما فهمتش كيفاش كتفكر. حالتي كي دايرة وكتقول لي جي لدارك، كي غندير غنقولها لامي، غنقول لها غادي نمشي، ها ما خلصت حتى الضوء، عاد تقول لك انت باقا ما هزيتينا حتى حنا، عاد غتهز مرتك. الله يهديك، مابقاش تجيب لي معايا هذا الموضوع كاع. خالد خالد تسنى غير نهضر معاك، اجي نقول لك خالد. السلام عليكم اخويا. وعليكم السلام. خويا نسولك الله يحفظك. خاطر سول اللي راسك. فين جات دار خالد؟ كاينين خالدات بزاف، انا كلهم ما كيسولش. خويا تنسول على خالد الشوق. الجوك راه خويا هذاك، شوفي الا دار لك شي حاجة قولها لي، غنشدو ندغدغو. الوالدة والوالدة يا انت فين السخرة اللي صيفطك هنا حنين؟ من اين لك هذا؟ سول على ولدك. ما دارت شي حاجة ولا تفسر عليك الحال. المهم واقيلا غيكون ولدك معاود لك عليا، انا هي اللي غنتزوج بيه. انت يا سكينة مرحبا، تسلحي تسلحي، مرحبا مرحبا الف مرحبا، نهار كبير هذا ملي جيت. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ صحيحه؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ ما تلقاش حد؟ لا. ما قلقك لا، الحمد حد؟ لله. ما تجي قولي لدار الجوع. ربي يخليك. مرحبا. كي دايرة انت؟ اذا ملي تجي ولي نهار كبير، بلاتي على امك، بلاتي. وانا ديما محرمة عليه في الدار. مرحبا، نهار كبير هذا بنيتي، والله الا نهار كبير. خير بنيتي، الله لاباس عليك؟ كي داير الدار؟ كلشي مزيان؟ امور ما كملتي ما تجي عندي مال. الوقت خالتي وصافي، راك عارفة. الله يحسن العوانه بنيتي، الله يحسن العوانه. ايوا الحمد لله، داكشي. ياك ما كاين باس؟ خالي قالت لي انا ما تبقاش عاجبني وما فهمت فيه والو وتخاصمنا على والو، وانا كنهضر ليه على شي حوايج اللي على مصلحته هو. يا بنيتي عندك الحق، اش غنقول لك بنيتي، اش غنقول لك ومنين غنعاود لك ومنين غنبدا لك؟ راه تا انا الله يحسن العوان، خالد هز عليا واحد الحمل، واحد الحمل، ما حيتو ليا، ما حيتو لخوتو، ما حيتو للزمان، ما حيتو الوقت. راك شتي بنيتي، راك شتي بنيتي على عينيك، راه ما كيفيق مع 6 الصباح، ما حيتو ال marché، ما حيتو يمشي يستف، ما حيتو الصنادق، ما حيتو هادي، تا من الفطور والله ما كيفطر، كيخلط فطور وغدا وكاسكروط وبزز والو. راه اش غنقول لك بنيتي؟ يكون في العوان. والله بنيتي ها هو طالبني، طلبك بنيتي تعاوني معاه بنيتي، الله يرضي عليك بنيتي، مهما بغيتيه وبغاك وانا مرحبا بك. انا عارفك بنيتي، بين عليك بنت الناس والله يعمرها دار، مني بغيتي مصلحته بنيتي، الله يرضي عليك بنيتي، تنعاونيني تنعاونيني، وقفي معاه، وقفي معاه بنيتي، وخليك عليك واللي يسبك واللي ينهزرك ولا شي حاجة مسحها فيا انا، راه كاين واخا كاين راه درويش، راه حنين والله، حتى الحاجة ماشي حتى ديالو، راك عارفه بنيتي، ويكون خير ان شاء الله بنيتي، خير ليا وانا ليك، ومرحبا بكم، ما لقاش محسن منك، وبين عليك بنت الناس ونقيه ومؤدبه، الله يرضي عليك بنيتي، الله يرضي عليك بنيتي، يكون خير ان شاء الله، يكون خير. تبغي شي حاجة بنيتي؟ لا. الله يرضي بلا ما عليك تعذب بنيتي. راسك. الله. لا لا. وبقاي ها وغاديش، راه هذه هي وقيتو بنيتي. صافي. مرحبا والف ربي مرحبا. يخليك. خذي راحتك ربي بنيتي. يخليك. الله يرضي عليك بنيتي. آمين. قبلي الحصولة كامل، ال psy ديالي خاصو psy والقلب ديالي خاصو نجي، العقل باغي les centimes، وديك نقتل les sentiments. كل نهار وفي الليل شاب حسني في الفينيل، وانا طالع دابي سنين مازال c'est pas fini. كيسالوني هيرس في الهابطة وسكت الليلة خابطة، خلي الشبيبة ناشطة ما كانش اللي ضابطة. واعرة يا ودي، قلنا واعرة يا واعرة، واعرة هاد الشبيبة. مشى صبرت وطالع دابي. طايرة يا ودي، قلنا طايرة يا واعرة، راها طير الشبيبة. بيني وبينك دابي. واعرة يا ودي، قلنا واعرة يا واعرة، واعرة هاد الشبيبة. شكون اللي معايا وشكون سبابي؟ طايرة يا ودي، قلنا طايرة يا واعرة، راها طير الشبيبة. ما طمعش في بروفي واي فوس خلوزي، خاص لي يسموني اوزي، راك مروكي ça sent mauvais. انا كود كوكو تسولي بجاي بالكوفي، خلي بلاصتي كي كوبي زاد البيزان الفوبي، عرف راسي انا fautif واخا كنهرب من ال motif، صافي انا مار من الموت، بنادم مقاود وسمو ديما كاين، واخا بالك راسو تعرفني مي جاي من l'accent، دابا هادي وانا طارزون، صافي ما بقيتش petit garçon. عيش نغوت كيرجع من l'écho، باقي مضارب بين الروح و l'ego، توحش لي عاش في l'école، طلعولي في كاري l'école، chérie جيني فاجيني كود توحش. واش كاين شي؟ قلبت تما، قلبت انت غتقلب تما، خليني خويا غنقول للوالده صافي، تقلبني تقلب راسي. اش كليتونا؟ اسكت اسكت اسكت، شوف. شي بصله، شي بصله. سي عمر، كاين ما نخبيه. راك عارف اليوم ال week-end خرجت مولين الدار، رجعت للدار ما كنلقاش الفردي وال transmission. يعني شي وحدين دخلوا لي للدار، هادو حداوني غيكونوا كيعرفوني السي عمر. السي جلال، انت مشى لك ال transmission، مشى لك الفردي، انا مشيتي انت كامل، باقي عندك ال menottes. السي عمر راه 10 سنين ديال ال service السي عمر، راه شي واحد هذا كيعرفني يعني قنع ليا وما فهمتش انا، والله ما عمرو طرا ليا هادشي السي عمر. ها هو ال menottes راه ديما تنهزو معاك على قبل الشفاره. ها انت السي عمر راه ما فهمت والو انا السي عمر. اسمع السي الجلالي اخويا، راه عندك مشكل عويص، انا غنطلع نتشاور مع الادارة الفوق نشوف واش غيديروا معاك. انا راه ما عندي ما ندير معاك، انا اللي غندير معاك هو انا غادي نجي نوقف من الصف ديالك، وراه عندك مشكل كبير اخويا باش يمشي لك الفردي وال transmission، راه عندك المتابعة انت اصلا. الله يدير لك شي تاويل ديال الخير، شنو غنقول لك؟ السي عمر يرحم لك الوالدين لما وقف معايا، انت راك عارف الظروف، عندي امي مسكينه كبيرة ومريضه وكنشري لها الدواء، يعني الا خرجت من هاد الخدمة فين غنمشي السي عمر؟ وقف معايا الله يرحم لك الوالدين، انت راك عارف دوزتي معايا عامين ديال ال service، الله يرضي عليك السي عمر وقف معايا. ما خدمة ما والو ديال سي جلال، ماشي واحد كيمشي ليه الفردي وال transmission ديالو، كيمشي ليه وسائل باش كيخدم. اتصل بالرئيس اخويا وشوف اش غيدير معاك، انا ما عندي ما ندير معاك، انا جات عليا انا راه نوقف معاك ونتقاتل معاك، ولكن راه كاينين ناس كبر منا هما اللي تيقرروا في هاد المسائل. هو سيد الرئيس راه كاين واحد المشكل في الدائرة، راه داك الضابط جلال راه تخون ليه الفردي ديالو وال transmission ديالو من الدار. حرصة نظرية صافي. مرحبا سيدي، مرحبا مرحبا سيد الرئيس. هذاك الشيء اللي قلت لك السي جلال، ما تبقاش تحت حراسة نظرية ولا شي واحد قتل بيه ولا دار بيه شي حاجة، اللهم تبقى في حراسة نظرية وتبقى حتى الا كانت شي حاجة غتشوف التوقيف ديالك لواحد المدة وترجع تزاول الميلة ديالك. هادشي هو اللي كاين. غتهود تو الشاف دابا تهود الجيوع بحالك بحال المواطن دابا، ما عندي ما ندير لك. علاوي هود هذا لتحت المغرب. السي عمر راه شرحت لك كلشي، راه كنت مخرج مالين الدار، انا راه لحد الان ما عارفش شنو طرا ليا السي عمر، راه اول مرة طرات ليا 10 سنين ديال ال service السي عمر، الله يرضي عليك السي عمر لما وقف معايا، انا خوك معايا السي جلالي. الله يرحم لك الوالدين السي عمر. في الليل شوف حسني في الفينيل وانا طالع دابي سنين مازال c'est pas fini كيسالوني هيرس في الهابطة وسكت الليلة حاطة خلي الشبيبة ناشطة ما كانش اللي طابطة. واعرة يا ودي قلنا واعرة يا واعرة، واعرة هاد الشبيبة. مشى السبورت وطالع دابي طايرة يا ودي قلنا طايرة يا واعرة، راها طير الشبيبة. بيني وبينك سلو حتى واحد ما يدوي، انا اللي غنهضر معاه وانا اللي غنتكلف به، نتوما غير وقفوا عليه. عندك تقول شي كلمة شي كلمة زيد يلا تبعوا. الو فين ابيك؟ السلام عليكم. حتى التليفون شدكم شدكم تهلا خارج. يا ريح ريح الشهر باش خرج الشهر. شهر يلا ما تبقاش تقول يا ريح صافي. يا ريح ريح ديروا اللي بغيتوه بريح. شوف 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 اسمعني اسمعني ان شاء الله خارج وصدق راجع كون ذكي باش باش شنو مني يا كون خير باش ندخلوا هذا باش ندخلوا هذا. سير الشهر. شوف شوف خدم بزنس كحالها. مرحبا انتم مرحبا. عيط لي في التليفون. صافي مرحبا. صافي صافي دابا خدم بالعلم. صافي سير الله. انا دابا غنعلم الدراري كلهم ما كاينش اللي يدور. الله يكبر. صافي يلا سير. عاد وليداتك عاد وليداتك. صافي خدم على راسك. سير الله يحفظك. اجي بعد انا شاف دابا تقول شاف ودابا شاف كيف هذا الشيء لا غيصيفط للحبس. والله تنقول لك نقول لك ما تجيبوش. صافي انا نعطيك الشاف غتغدا نمشيو دابا ولا بلاش؟ يلا دابا هو الشاف صافي يلا سكت نقول شنو. شد. تشد شي. ريح. الله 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 الله، خير اخويا، بشوية بشوية بشوية، طق من شوية بالروج. طلق منه الشيك صافي. بشوية برد، بردتوا لي الماء في الكاب يا خويا. يعني يا صاحبي الله يرحمكم. برقية فوق. لا لا البرقيه لا، المهم لا لا لا، خوك انا نتفاهم. مني اجي مني. قل معاه. سمع سمع. عمر مضبوطة. صافي مضبوط، صافي شاف مضبوط. اخوكم انا، شوف انا معاكم ديما، راه الاشهار. تسمع تسمع تسمع. بشوية بشوية. اسمعني اسمعني. كبار الصاحبي. اسمع. بزنس كحلها كبتها فلوسي توصلني صافي. صافي. هادي راه شوف هذا ما محسوباش. صافي كون هاني. خدم بالعلان ما فيهاش الخصوم. صافي سير. انا غندوي مع الدراري كاملين اللي قرب لك. صافي. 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 المهم راه مرة مرة غنضربوا دوران. علم الدراري. صافي. علم الدراري. مرة حنا. انا وعمر. صافي. صافي ناخذ راحتي دابا. خذ راحتك، ما تبقاش تخدم هنا، عود خدم الوسط هنا. صافي حيد ناخذ راحتي. سمعتوهم ياك؟ قال لك خذ راحتك. وليش كنخلص دابا؟ العاقه غتدخل. والله الا قال لك خذ راحتك. امي السلام. حنانه. كي دايرة؟ بخير لاباس هانيه. اماكم داخلين. جايين من تمارا، جايين مدقدقين. اول مرة كنشوفكم مجموعين. ورا دينا خويا معانا ويلا. يجي معاك والله. خدمنا بوليس. عاد واحد البوليسي مسكين بقينا فيه كنقلبوا على خدمة، هو يقول لنا جيتوا تخدموا معايا، خدمنا معاه في واحد القهوة عاوناه مزيان. تهلا فينا الوالد، تهلا فينا. هو بوليسي بها الضو. الله يتهلا فينا، الله يعمرها دار. بقينا فيه قلنا ليه الضو مقطوع وقلنا ليه هذيك. او عاد شي الضو مقطوع خدمكم. لا راه كنا مشينا لواحد السي بغينا نهزو معاه واحد الموك نهبطوا معاه السلعة. هو يشوفنا قلنا مالكم مقلقين وهذيك، راه طالينا وعطانا. قلنا جي جوج خدموا معايا انا، خدمنا معاه قدينا ليه القهوة ومشي صرعناه هذه. عندك خالي تكون حرام وليدي ولا شي حاجة. حرام. الله يرضي عليك. لا لا ما تقوليش هكا، حنا درناه 20 عام هذه. كنا الحرام ديال الكروسه خلصوا الضو نحيدوا علينا هادشي. الحمد لله ربي كبير. اش كنقول لكم؟ كنقول لكم ربي كبير. تعاونوا معايا كاين احسن من الحال. الصراحة تعاونوا معنا. هذا اللي كنتي نقولوا، اللي كنا نقولوا مسالي فنيان. لا ولكن الضو ملي تقطع ترجع. وانا الجوع. لا تا وانت هو كلشي مصدقكم ما كنتيش حتى ما نخدموش. الله يرضي عليكم. لا الله يعمرها الله يرضي عليكم، الله يدير بحسابكم. انا دابا يحلوا وليدي نهز الوراق ونمشي. سيري خلصي. باش نخلص. واش راك مزيان؟ يلا نمشيو نكملوا خدمة. لا سير. يلا يلا الوالد الله يعاون. الله يسهل عليكم. زيد. هانتوما خوكم. ان شاء الله في الوالد. عقلو الصقع. يا ربي فرجتيها، الله يفرجها يا ربي، يا ربي تفرج على كل من هو مسلم يا سيدي ربي. الحمد لله. نوض يا ربي يا الحنين. زوين شي الدرب كاع ما غدير. سير سير تكبي سير تكبي سير. حاجة من الوسط. سير بالك. ولي عمر ولا تبزنيز بالعلال يا صاحبي، بنادم ما بقاش يحشم. ديماري اخويا ديماري، سي قصدي ديماري. حري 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 حري. ريح انت اللي ريح. شو هذو الاخرين خداو، ما فهمتش انا شكون هما الاخرين هادو. ما شو ديالكم انتم. والله انا غنمشي معاكم. يلا زيد يلا اسمع. انا غنمشي معاكم. هري هري راه شوف ديماري ديماري. اللي خداو هذوك الاخرين حنا نشوفوه. يلا صافي زيد معنا بلا ما تخرج عينيك. يلا زيد. ديماري داك الموطور. يلا زيد. ما تدفعش ما تدفعش. صافي حنا ما غندفعوك ما والو. طلع اخويا. طلع. صافي حنا غادي نمشيو. ما تدفعش، ما صافي حنا ما دفعناش ما والو. واحد جاي، واحد جاي، كف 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 كف. نزل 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 نزل. الموطور ديال هود بعدا، هود. نزل انزل انزل انزل. وقف الموطور وهود شويه. الموطور ديال. حنا نمشيو، انزل انزل. دابا نزل، راه كندوي معاك، نزل. صافي انزل نزل. نزل الله يخليك. ديال الموطور. ديال البيك. الموطور ديال الدري صاحبي، انا نمشي نجيب فين كيسكن؟ فين كيسكن؟ كيسكن في دربنا، هو الدرب. والدرب عندكم؟ مأكد هذا راه باين عليه ما كيدير حتى شي حاجه. سير جيب لي الوراق بالزربه وجي سير. خلي الموطور هنا. خليه وجيبوه هو عندي، سير. لا حنا غنجيبوه لك حسن. ما تدفعني مو. صافي خليه، ما هو قانوني. خويا جبنا من الموطور وجي. عنده الوراق. وقلنا لك سير جيبو ما عنده كيسمعش. الوراق اصاحبي، يلا. خصني نعرف فين نخلي الموطور. ها هو. ها هو عندنا هنا، هاد ال barrage ما عجبكش ولا؟ تمشي، صافي صافي. سير سير، شوف شوف، جيب الوراق وجي عندي وجيب des moteurs. صافي لا ما تجيبوه هو، شوف لا ما تجيبوه هو، جيب الوراق. جيب الوراق. مشى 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 مشى. صافي démarrer وسير. هذا شي كسيده اللي خليه موت موت. اش بغيتي تقول للوالده؟ اش بغيتي يفرشنا؟ غادي دفعوا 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 دفعوا. فين غادي؟ عنده وجه. عنده من هنا. سير اخويا غندفعك، سير اخويا، سير اخويا غندفعك. يخرج علينا اخويا، قلت لك اخويا بالدور ما صالحش ليا. يعاود كلشي. سير اخويا صافي جمعنا. زهير ياك؟ سميتني زهير. شحال عندك من شده؟ عندي 3 شدات. لا الشريك، عندك 5 شدات. انت قبيله بارك علينا دورت معاكم عطيتكم، شكون مع من دورتي لمن عطيتي هاد الفلوس هادي؟ سي عمر هذا راه بغا يثبتنا هذا. الشاف انا ما نثبتك ما والو، الصراحه نقولها لك، جاو عندي 3. ال commissaire تاعهم هز راديو راه هو قريع من راسو، قال لي فارع معانا وما يكون خاطرك بزنز مع راسك، دير اللي بغيتي، وانا دورت معاه بصراحه. وهادشي اللي كاين الشاف قلت لك راه هو اللي كاين. السلام عليكم. هشام هبط لي هادي، وانت سيتها ترجل وتبغي تكون راجل ونعاودو نطلعوك عاوتاني. الشاف اقسم بالله يا العظيم لا هادشي اللي كاين، والله ما نسالك حاجه بالله. الصراحه قلتها لك، انا ما نكذبش عليك، انا غادي معايا ما غادي معايا والو، انا راه غنمشي للحبس. ولكن راه اللي كاين كاين، بقاو يتبوردوا ولا ما يتبوردوش. نتوما خذ لي حقي الشاف. هشام هبط لي، حيدوا لي من هنايا. هي الاولى الشاف. الشاف راه لا اله الا الله. الشاف هادو بان لي في راسو العجينه. او شريف تكون في راسو العجينه، تكون في راسو كاسكيطه، غيهود لتحت غير طاب غيشبع بروده، في الاخر يبغي يطلع يقول كلشي. حنا مستعدين وكنتسناو على خاطر خاطرو. هذاك الشيء اللي كاين الشاف. شوف طلع عند الرئيس هبط لي واحد ال registre وهو لي دابا. احتراماتي الشاف. والله تنقول اخويا هو شد الموطور، الموطور هذا قلبو قلب قلب ما عندي والو الشيء. قلبو، ارى الوراق ديال الموطور. فراقه واحد الصغيره كاينه في الدار تفات الوالده. فين ساكن؟ الشاف لا في الزنقه هنا. ها؟ شمن زنقه؟ شمن زنقه؟ ما تعرفش dépannage، ما تعرفش dépannage. شوف شوف جري سير جيب وريقات. ناخذ الصور. سير اصاحبي. عاد اخويا سير اصاحبي. شو دير معاهم مزيان؟ الله يحفظك الشيف. لا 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 انا بوليس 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 بوليس. تاجا صاحبي تاجا، انا كنحلم الصح. كتحلم انت، تحلم عاش كتحلم انت ديما تحلم، ديما عاد تحلم. غادي نحلم. عاد تحلم ليل ونهار وتحلم مال. قلبي خرجوا لي مسخوط وليدي. فيه البوله. خصوش يبقى ينعس حدانا هذا صاحبي. لا ما خاصنيش نبقى نعس حداكم. غنقولها لمي. صافي انا حسن دير دودو. ربي. افتح يا السا. زيد السحبي مال زيد فين هاني الدعوة كلشي مزيان مال. ضيف ثاني. ضيف ثاني؟ لا باغي تشيد ما عنديش فانيد، عندي حشيش. كاين حشيش؟ ما الحشيش. واه نشد هاك عشيري، اللهم حشيش غير داك درويش تاكل فانيد غتولي خايب. سير ضو مالك صاحبي. شكون هو خالك انور؟ سير قول خالك انور يجي عندي، هو ما كنبيعش الدراري الصغار انا. سير عشيري سير، احنا راه بزنازه ولكن مأدبين. خويا كيما كتخلعني انت وحق الله العظيم، وكتبان بحال شي حنشات. فين مزيان؟ قول لي اللعيبة اللي درتي ذاك النهار مزيان. وضرب الطن ضرب الطن وكمل بوحدك، ما تكملش معاك بنادم. عبد الله اجي زيد عشيري، زيد ندبر عليك، زيد اجي ندبر عليك مالك. الو نعم، راه هو البروشي حط الموتور هنا وغنمشيو عند رجليه. ديالك ماشي بلا ما يجري معنا ما والو. السلام. مالك انت؟ بوليس اخويا، ولا راه هادشي ما متفقينش علاش حنا؟ وانا راه اول البارح مخلص شيف على قد نتوما جايين كتقول لي اخويا ما فهمتش. شكون مخلص؟ شكون مخلص؟ وديك الشيب اللي جات وقفت عليا اخويا. يلاه تاني غنعرفوا هاد الشيب. علاش نتفاهموا؟ علاش غنتفاهموا؟ علاش؟ علاش نتفاهموا اخويا؟ صافي زيد الله يرحم معنا الوالدين غنتفاهموا. الله صافي زيد بلا ما نستعملوا معاك شي لغة اخرى. كاين شي لعيبة دابا دغيا. يلاه تليو كاينه فلوس. صافي تليو تفاهموا. صافي فلوس نفاري والله يرحم الوالدين. صافي زيد اصاحبي زيد. ماشي اسمع انا واحد الشيء، لكن شي ما نتفاهموا. انا فاري وهنا تليو تفاهموا. ما كنعرفش ليه انا، الله يخليك لميمه. تليو غنتفاهموا. ما كنعرفش ليه انا والعلاوات، ما كنعرفش ليه كنعرفها انا فاري معايا هنا. صافي حتى غنفاريو معاك، ما تبقاش تغني علينا. خوك انا صافي الله يرضي عليك. طلع ترونديني لا عند وكيل لا والو. ما غنرديوش عند الوكيل. يلاه ورينا حنا هذا اللي قلتي نفاهم معاه. هضره ديال الرجال. ديال الرجال وين حنا اش عارف علينا حنا. سير اخويا حنا ما كنشيقش فيكم. سي عمر نحيدو ال dossier هو الاول، نحيدو علينا هو الاول ديك الساعة. شنو ال dossier؟ راه ساهل هذا، ما كاين ما سهل منه. شوفوا الحريره ديال هذا اللي جا البارح كيقول لنا كنخلصكم تنعطيكم كندير لكم، هذا راه يصيفط للحبس. هذا هاد الهضرة اللي تيقول. قول لي انت يا هذيك الهضرة اللي قلتي البارح كنخلصكم كنعطيكم، كيفاش هاد الهضرة هادي؟ استاذ راه ما كاين ما نخبي عليك، انا راه صريح. 13 عام ديال البزنس، 13 عام وانا كنبزنس، كندخل في الفلوس وكنخرج في الفلوس، عمرني ما طرا ليا بحال هكا في حياتي. شي هذاك النضيدراش هذاك القريع دمدمني وصيدني، انا راه تشقت فيه. واش عمرك شي السيب جايين عندك بفراده والمينوطاج وهازين طالكي وولكير، شنو نبقى نقول لك؟ تا دربنا راه باينة بوليسي، وشدوني يا المكوني، راه عطاوني العصا، انا عطاوني العصا ونخلص، وهذا ما كان والسبب. دمدموني وصيدوني ما نكذبش عليك. وباش تاكد من هاد الهضرة، انا شكون جايين؟ واش كاين شي واحد كيشوف بوليس جايين كيبقى واقف؟ انا بقيت واقف كنتسنى، انا نصحابكم نتوما بحالهم وهما بحالكم، وكون شكون انايا وعرف شكون بوليس راه غنهرب. المهم استاذ راه انا الحبس عيط، الحبس راه عيط، ما عندي ما ندير، انا صابر له. اسمع معلم، غادي تتعاون معانا بالله يطريه لك، وغتقول لينا لمن عطيتي الفلوس وكي دايرين. ما بغيتيش غنستعملوا معاك اللغة اللي كنستعملوها مع المجرمين. واش كتسمعني ولا لا؟ هذا هو اللي غيليق لك دابا نتايا. هضرنا معاك بالسياسة ما بغيتيش، هضرنا معاك بولاد الناس، هضرنا معاك بروح القانون، والله يهديك. Oui والو الشاف. Oui تكلم. كي داير؟ بخير هاني. وتتكلم قول لي شنو خويا مالك؟ الشاف قول لي واش نتوما في البيرو ياك؟ علاش كتسول واش حنا في البيرو ولا لا؟ وراه خارجه واحد الفرقة وطنية كيدوروا في ال secteur، فهمتيني؟ زيد كي دايرين، شحال العدد ديالهم؟ كاينين ثلاثة، فهمتي، كينصبوا على عباد الله. واسمعني اسمعني. مابقاش تسولني على واش خارجين ولا ما خارجينش. غتصورهم ليا وغتلوحهم ليا دابا. فين كاين دابا نتايا؟ دابا معاك انا ال secteur الشاف، دابا انا نصور. يلا دابا انا غادي نقطع، دابا نقطع تلقاهم عندي. دابا والسلام. حيد الله يعاون. مصيبة كحليل. هبط لي هذا انت، هبطوا ليا. انت كتشوفوا احنا راه واخا بزنازه راه كاع ما معديين، راه حق يبان. وهادو انا راه باغي منهم حقي والسهل، ما كاين ما نخبي عليك. خلي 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 خلي. استغفر الله العظيم. شو تصور هادو؟ شو السهل؟ ها هو زعطوط. هذا هو اللي دا لي فلوس اللبن. هذا مضيدراش هذا. هذوك الاخرين. وهاد الفراقش اللي معاهم تا هو داير فيها بوليسي. وهذا هذا خونا هذا الابيض هذا الفسار هذا. صافي ريح. هما اللي داو لي رزقي. متيقن؟ استاذ انا متاكد. شي هادو هما اللي داروها بيا وصيدوني. 13 عام ديال البزنس عمرها ما طرات ليا في هاد اللقطة هادي. وهما جاو هادو كعكعوني استاذ وخذوا لي حقي. انا بغيت، انا غادي للحبس، غادي للحبس، ولكن راه رزقي ما غنساهش. السلام عليكم. حنا راه غناخذوا الاجراءات ديالنا وغنقوموا باللازم، حتى غنقوموا معاك باللازم، ما غنتخلاوش عليك. سمعتيني؟ الله هودوا هذا، هودوا شنو طلعوا. يا سلام. شاف صيفطنا شي كوار وزعفوا عليك. اسيدي بغيت تهلاو في كل شيء، اسيدي. سكينة، عرفتي علاش جبتك اليوم؟ لا خالد ما عرفتش علاش. انا قررت باش نجي لداركم غير علمي امك. خالد كتكذب عليا؟ باش انا عمرني كذبت عليك، انا راه صوفيت la partie. سيري شوفي علمي الوالدة ديالك وقولي لها راني جاي هاد السيمانة ان شاء الله غنجي. خالد راك ما عجبتينيش، كيفاش درتي ليها؟ وانت ديما كتقول لي الطبلة واش هي اللي غتعيشنا. جيني من الاخر وقول لي اشنو كاين خالد. وراه بصح الطابله ما غتعيشناش، كون بقيت تابع الطابله انايا غاد ندبر على راسي، غنجي عندكم لداركم. نبقى انا شي نهار يجيني شي مقدم نولي دار ونولي غادي للحبس على والو. اللهم راه نكبسوها وغنجي لداركم. ياك انت بغيتي نجي لداركم كل مرة مصدعاني مصدعاني، انا غنجي دابا لداركم واش بغيتي ولا ما بغيتيش. انا ما عنديش مشكلة خالد، انا الخبز والماء نعيش معاك بيه. ايوا عيشي معايا بالخبز الماء. نوضي يلاه علمي داركم. هذا احسن خبر سمعت. راه امي مينا راه حتى هي عالمها انا. بدات نقول لك adiós. خلي بيناتنا la distance. طالت تغيب عليا وهيلا ما سولتيش فيا وهيلا شكون اللي بعدك عليا وهيلا وهيلا. ما بقيت قادة نتفكر ال passé وقلبي حجرة ولا. خوت غيروا معنا شوية الله يرحم لكم الوالدين. ماشي ثلاثة البراش غيبقاو يدوروا لينا من هنايا، طلعوا لينا من هنايا وحنايا شبعانين نطار. راه عرفتي شحال ديال les appels من الفوق باش نبغي نوصل لكم والو. وواحد موقف على قبل ثلاثة البراش موقف كينتحلوا في شخصية بالكن كيكتبتوا فيها. انت غتموت والله تنقتلو بالغلط. انت غتموت، انت غنضربك، غتموت. طلق مني، طلق مني. والله تنقتلو خالد، خالد انت غتموت، انت غتموت. قتلو بالغلط. انت غتموت، غنضربك، غتموت. والله تنقتلو بالغلط. غتموت ابينا خالد. هما هنا عندنا فرصة راه عباد الله راه غنتسطى انا، راه الفرصة. تنقتلو بالغلط. انت غتموت. شدوا شدوا. شي درتو لي يا صاحبي؟ وانت علاش ما كتصنتوش ليا؟ علاش؟ هو المنوفوش. وانت علاش من هو لافوت؟ اش غنقولوا لمومي دابا؟ اش غنقولوا لها؟ راه ما كنتيقش فيه والله تيجيبوا من الدار. يلاه بغيت تقول انا. ها؟ شوف وين تبات. عول على راسك، انت ماشي راجل ما كتصنتش. الكنس بغينا ندبروا على راسنا. تو على كنس الجوع. الشاف الله يرحم الوالدين. ديو لي هاد البارون. انا غنوري لامك. هذوك خوتك، هذوك خوتك اللي متعني بهم انا غنوري لامك. الله يرحم الوالدين. شفار شعبو. اماكم انت ما خبيش. اش ما كاش انت؟ الشعب اللي شدوه. ها؟ الشعب اللي شدوه. علاش شدوه؟ عاود ليها صاحبي ولا نعاود لها انا؟ اسكت اسكت اسكت، خرجتي علينا صاحبي. انت ما كنقول لي علاش؟ شوفي نهار قطعوا لنا الضوء. فهمتيني؟ مشينا لواحد الدار، دخلنا حلينا واحد الباب، قلبنا الماريو، حنا لقاو فيه الفردي و menottes ودرنا فيها بوليس. اللي درتو فيه البوليس؟ والله. انتم واش داكم لهاد الشيء؟ واش نتوما حتى هاد الشيء هذا؟ واش اياه ملي لقيتو menottes هذا اش درتو فيهم؟ مشينا شدينا شي وحدين قلنا لهم حنا بوليس. كيفاش زعما لهم الفلوس؟ خدمتو زعما كأنكم ياكو؟ هذا اللي خرج علينا، هذا بقى يتضارب مع خوه، يتضارب مع خوه، انا كنفوق تتلاحوا علينا الفلوس، ما عرفناش فين خرجوا لينا. واش انا مربيكم على هاد الشيء؟ واش انا مربي؟ إيه قلتوا لي رموك مرموك كتمشيو تخدموا على الكتاف. ما رضيناش امي، تقطع لنا الضوء وبقاو يضحكوا علينا الناس في الزنقة، ما رضيناش. ما تقطع الضوء مشيتو بديتو تخطفوا تاع عباد الله. واش انا ربيتكم على هاد الشيء؟ واش انا عمرني ياك انا مربيكم بالحلال من نهار اللي تباكم وانا كنضرب عليكم الشباك وكلشي باش رجعتكم رجال وكبرتكم. ها اش هاد الشيء هذا اللي درتو لي دابا؟ انتم خرجتوا على خوكم وخرجتوا عليكم. هذا اللي بقى يتضارب معاه كاع ما كانوا غيعيقوا بينا، هذا اللي بقى مضارب مع خوه، انا نسوق انا ندير انا ندير. يلا ها هو خوك مشى فيها وها انتم غتزيدوا. يلا كي غديروا زعما كاين شنو غتدخلي عندنا؟ ما تدخلوش عندي. لا لا حنا جينا نعطيوك واحد الامانة وباغي نمشيو. اش من امانه خويا؟ واحد الفلوس باش تيباني وداكشي. الله بينو وبين الحرام، انا ما كنقولكم على الحرام ما كناكل حرام، خليو فلوسكم عندكم. انا شوف ما تقول لي لا هكا امي لا هكا با، هادشي درنا على قبلك. ما كاينش على قبلي، انا ما قلتش لكم سيروا تخطفوا، انا ما قلتش لكم سيروا جيبوا لي الحرام، انا ما قلتش لكم سيروا تعديو على عباد الاخر حيدوا لهم رزقهم. راه بزنازه دينا مال بزنازه. كونوا حتى شفاره باش نسوقي، انا حال الله بيني وبينكم، سمعتوا ولا لا؟ خرجوا عطيوني اتساع، ما تسلم عليا ما نسلم عليك. خرجوا، خرجتوا على خوكم، خرجتوا على رزقكم، بغيتوا تخرجوا عليا انا، خرجوا عطيوني اتساع، حال الله بيني وبينكم، ما كنعرفكمش، ما كنعرفكمش، سيروا منكم اليوم، سيروا منكم اليوم. ويلي ويلي خرجوا لي على ويلي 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 خرجوا لي على الدري ويلي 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 ويلي. قول لي خوتك فين كاينين؟ والله ما عارف فين الشاب. كيفاش لا ما عارف فين؟ او كل شي واحد ما كيعرفش خوتو فين كاينين. عرفتش والله ما عرفتش. انت دوي قول لنا خوتك فين كاينين. انت دوي. والله ما عرفتش حاجة. كيفاش ما عارف؟ ملي كنتو كتبراكو في عباد الله وتديو ديال عباد الله، كنتو كتعرفوا بعضياتكم ديك الساعة. انا مقدم. واش عارف شحال من شكاية عندكم؟ ماشي 17 شكاية. تقول لنا خوتكم فين كاينين، قول لنا خوتك فين كاينين. الشاب والله الا مقدم في الشاب. مقدم؟ والله تا مقدم الشاب. انت كيفاش مقدم؟ ملي كنتي كدير الفلوس في جيبك ديك الساعة ما كنتيش مقدم. صافي الشاب. يلا قول لينا قول. دابا انايا خويا هو اللي جرني لهاد الشيء هذا. وانت قول لينا فين كاينين. ما قلت لك ما عارفش الشاب. ما عارفش؟ والله الشاف ما عارف فين كاينين، والله كنت عارف شي حاجة تنقول لكم الشاف. انت غتقول لنا فين كاينين ولا لا؟ الشاف ما عارف. قول لنا فين كاينين. شنو هي؟ والله الشاف ما كنقدر. حيد يدك. اجي شوف الشاف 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 اجي. يلا دوي، يلا دوي راجل، يلا دوي راجل، يلا دوي. نقول لكم ملي كاين حنا كنا كنصبوا على عباد الله، ولكن خوتي والله ما عارف فين كاينين. تيق بيا الشاف ولا ما تيقش، كون كتعرف شي حاجة والله تنقول لك. المهم انا راه عارف بانني تعرف شنو دير؟ هبطوا لي هذا يتصلب، هذا هبطوا يتصلب، هبطوا يتصلب. هو يرحم لكم الوالدين الشاف. نصاب شعبوك سير. ويلي صنت ليا، دير عقلك دابا، فهمتيني ولا ما تخرجش من هنا. صافي كون هاني. انا غنمشي نشوف سكينة ونشوف القضية كي دايرة ونجي. عندك تخرج، غتخرج غتدبرنا عليها صاحبي. وصافي قلت لك كون هاني اصاحبي معاك. قول لي بعدا الوالدة اصاحبي اش تقلب علينا. تسكت، حنا راه حتى واحد ما عارفنا هنايا، غنلقاو شي فجوة وعاد غنمشيو نشوفوه ونجي. صافي سير، انا قلت لك غندخل الحبس غنقشر راسي غنصفي الراس. ما غتدخلش، قلت لك ما غتدخلش ما غتدخلش. سير اخويا هنا نتبعو. ما تخرجش. ما خارجش انا هنا. قلت لك عيط لك شي واحد في التليفون ولا شي حاجة ما تجاوب لا حتى ما نجاوب حتى واحد. صافي لا بقى تلعب. سير دير اللعاب بقى تلعب شي. صافي هاي. يلا سير. سكينة. شنو واقع؟ خلعتيني. سكينة، ما كاين ما نخبي عليك، انا راه حشمت منك والله، ما نكذب عليك ما نكذب. شوف، انا كدير طابله كنت بخير وعلى خير وخا المعاناة. انا قلت غنخرج من الجحيم، الساعة دخلت لي بديت بالسرقة وبديت بالروينه. دابا راه نايضه عليا، نايضه العافية، والشعب اللي راه شدوه، وخويا الاخر ما راك عارفاه هبير، رانا خازنه، راه حنا كبتناها سرقه. لا اله الا الله محمد رسول الله. خالد، ولكن انا شنو غنقول لدارنا؟ دخلتيني حتى انا معاك في واحد المشاكل اللي ما غاديش نسالي منها، وانا déjà قلت لك انا نعيش مع ضيف الخبز والما، ما عنديش مشكلة. خالد، ما قلتش لك سير دير هادشي كامل وما دخل راسك في المشاكل. سكينة، ما كاين ما نخبي عليك، راه من نهار داو ليا الطابله وانا كنعيش في المعاناة. راه العذاب الاليم، قطعوا علينا الضوء، ما لقينا ما ناكلو، ما بغاوش يردوا لينا الضوء، ما لقيت ما نديرو. انت كتقول لي جي لدارنا، هذه هي الطريق اللي بانت لي. انا قلت الطريق غتسلكني، ساعة الطريق دخلتني للجحيم وشي حاجة فوق الجحيم. خرجت دابا على كل شيء، ماشي غير على راسي، خرجت على كل شيء. راه ماشي غير انت اللي واقع في هذا المشكل، راه حنا كاملين، الدار كاملين. كي غندير انا؟ زاد الدار ما بقاش بديت نرجع لها. شنو نقول لك اخالي، 10 سنين ديال العشرة ضربتيها في الزيرو. انا ما بغيتكش دير هادشي، ما قلتش لك انا دير شي حاجة على قبلي. دابا انت ضيعتي كلشي، شحال من حاجة كنت بغيت نديرها وعلى قبلك انت سمحت في كلشي. دابا شنو غنقول لدارنا؟ شنو غنقول لهم اخالي؟ نقول لهم اللي كنت كنتسناه وضيعت حياتي كاملة على قبله، صافي ما بقى والو داكشي. شنو غنقول؟ الله ياخذ فيك الحق، ضيعتي ليا حياتي، 10 سنين ضربتيها في الزيرو. سكينة، سكينة، جا نقول لك، خرجت على الدريه وخرجت على راسي وخرجت على امي. شنقول ليه خوتي؟ مشكل. اسمعني يا ايمن، اسمعني مزيان، لما دير لي ديك هبل تربح ديالك راه مبلبله علينا، يا اما غنسلمو راسنا يا اما غنموتو، فهمتيني ولا لا؟ ما ديرش ديك الخبرة ديال والو نولو مصيدين على والو، وترجل معايا. جو خويا، اش بيني وبين هادشي انا اخويا؟ كنت بخير اخويا، مريح في دارنا، كناكل كنعس وبخير. ايمن، هادشي انا علاش درتو اصاحبي؟ علاش درتو؟ على قبل من درتو؟ راه على قبلك، على قبل الوالدة، باش نخرجوا من داك الجحيم اللي كنا عايشين فيه. وليتي كتقول لي دابا انت اللي سبابي. محشومه اش ايمن، انا اش درت لكم؟ انت عزلتي معايا تمشي معايا؟ ها صافي معاك انا اخويا. ما غنخليهمش يمسوك، كون هاني. سمعوني الدراري، حنا راه داخلين هنا مريسكين، والجوك راه عنده السلاح، حنا راه مريسكين بحياتنا، راه يقدر شي واحد فينا ما يرجعش. كونوا رجال الدراري. سي عمر، ولا من انا ولا من نخلي لك الوليدات اخويا. سي هشام، حتى حنا عندنا وليدات وعندنا والدينا كيتسناونا نرجعوا، راه هذه هي الخدمة. حنا جايين لواحد العصابة مسلحة، وهذه mission ديالنا، ما تجيش فرقه اخرى وتاخذ لينا ال mission وضربوا علينا حنا بيلاتي. الله يرحم لك الوالدين اخويا لما ترجل معانا. احتراماتي يا سي عمر. دراري تبعوني وما تخافوش، راه الغلط بسيط، راه يكلفنا حياتنا كاملين. تبعوني وما تخموا حتى حاجة، فاهمين؟ تبعنا الشيخ. شو ايمن، غنباتو هنايا، غنفيقو الصباح بكري وغنمشيو نهربو من هنا. غنمشيو عند خالي ميلود اصاحبي. العروبية؟ وصاحبي نمشيو للبحر بكري. الزو سلم راسك، حنا عارفينك كاين هنا. برك برك. اش من برك؟ انا معاك الجوك اصاحبي. برك برك. انت اش من برك اصاحبي؟ غنمشي معاك الجوك. برك انا دي السلاح. شوف سلم راسك، عارفينك كاين هنا. نمشي معاك الجوك اصاحبي، تريح. تا برك برك، هاد ما تمشي عارف قديمة ديالنا. رجع اللور، رجع، سير بحالاتك. انت سير بحالك، راه والله ولي قرب يا تنتيري بيه وتيري في راسك. يلا سير بحالاتكم، الله جيت والله بنا ليكم. هاتو حاطين علينا تخرجونا للطريق. سير بحالاتك نتايا، رجع. سير بحالك. الجو غنسلم راسك، هاد القصوحيه ديال الراس راه ما غتنفعك حتى شي حاجة. غنسلم راسك، هاد السلاح وظيفي ديال السيد موقف، انت غادي للحبس ولا غتموت. سلم راسك من الاحسن ونديروا لها تاويل. سلم راسك الجو غتندم. الجو غنتيري فيك. الجو غتندم الجو. حشومه عليكم، اش بغيتو عندنا؟ كنا خدامين بخير وعلى خير، دايرين طابله ديال الخضرة وعايشين معايشين والدينا. جيتو ديتوها لينا وديتو لنا الميزان، عذبتونا، ها خرجتونا لهاد الطريق، دعيناكم الله. ولكن والله تناخذ حقي بكم واحد بواحد. يلا شي تايا الله تنصفيها لك. ها الله بنت ليكم دابا. خالد حط هذاك السلاح، هاد الهضرة اللي كتقول راه ما عندها باش تنفعك. حط هذاك السلاح يكون خير ان شاء الله. حط هذاك السلاح وما تخاف. لا باغا نحط السلاح، اللي بغيتي ديرو دير، فهمتيني؟ ما غنحطوش. ما بغيتيش تحط السلاح، ما بغيتيش تحطو، وتنوبك على راسك. بغيتو عندو؟ راه هضرنا معاك، راه انت ما كتسمعش، راسك قاصح. السي عمر امور مضبوطة. تبارك الله عليك. ايمن، ايمن، لا ايمن خويا، خويا. الزو تهلا في الوالد. لا ايمن، ايمن لا، وايمن، ايمن لا. دير شداد انت، دير لي معاهم. قتلتوه ياك؟ ها صافي صفيتوها ليه، صفيتوها ليه. خويا ايمن، خويا ايمن، ايمن، خويا ايمن. وعلاش علاش ويا.